السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. عواشركم مبروكه ان شاء الله. شهر شعبان مبروك عليكم ومبروك علينا اجمعين. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وما نساوش الصلاة على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. نتمنى ان شاء الله la vidéo ديالي اليوم تلقاكم في احسن حال وفي صحة جيدة ان شاء الله. جيتكم ان شاء الله بهاد التحلية اللي كتوجد بسرعه، تحلية تيراميسو، وتيراميسو اللي كيوجد يعني بسرعة، خاص هي المكونات تكون عندكم. المهم انا دخلت فيه جوج الانواع ديال ال gâteau، gâteau boudoir وال gâteau ديال لوتوس. جا رائع وجا المذاق ديالو لذيذ. نتمنى ان شاء الله وعقد في ظرف ساعتين عقد. وغادي نقول لكم السر اللي خلى هاد الكريمة تعقد دغيا دغيا، يعني ما احتاجتش نبيتو ليلة كاملة في الثلاجة. ها انتم من بعد ما قطعتو، هذا راه الليلة النهار بالذات اللي صوبتو، يعني واحد الساعتين صافي كان شاد راسو. غادي ندوزو ان شاء الله للمكونات وغادي نقول لكم شنو ضفت في الكريمة ديالي وعلى الماسكاربون، على جبن الماسكاربون باش عقدات دغيا دغيا، يعني ملي ما يكونش عندكم الوقت. هنا عندي الماسكاربون 250 غرام، 250 غرام رابعه، وعندي 20 سنتيلي ديال الكريمة السائلة تكون فيها 30 ديال المادة الدسمه، وزدت انا 4 ديال القطع ديال كيري. اييه، 4 د القطع ديال كيري. الا ما كانش ممكن ديروا حتى La Vache qui rit. غير هو هاد كيري كيكون شوية ناقص من الملوحه على La Vache qui rit. المهم وطربت هاد الماسكاربون ديالي والكريمه. صدقوني يا البنات، هاد القطع د الجبن اللي زدت دغيا دغيا في ظرف ساعتين عقدات دغيا. وهنايا انا حليت بهاد la pâte ديال اللوتوس، درت جوج معالق كبار. هادي انا كتكون عندي فاش كنديرها كنكتفي بها، يعني على حساب الحلاوه. كنت شي وقت تنخدم ديك الحليب ال concentré المركز اللي داير بحال نيسلي، ولكن ارتأيت هادي كتعطيها واحد اللذه، الكريمة كتبدل في le goût ديالها، كتعطي داك le goût ديال ال biscuit اللوتوس، و en même temps كنستغناو على الحليب نيسلي او السكر. هنا طلعت انا القهوة عاديه، ممكن ديروا سريعة الذوبان. بقيت كنغطس فيها هاد ال gâteau boudoir. ها نتوما كتشوفوا، درت لاطا ديال الزاج شوية كبيبره. التفريشه الاولى درتها بال boudoir، هو هذا، ها نتوما كتشوفوه، درت boudoir. كنغطس في mais ما كنغطسوش كله باش ما يتفرتتش، راكم عارفينه fragile هو، يعني دغيا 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 كيتكسر كيتهرس. كندير هي الجهة ديالو هكا نص، نديرها في ديك القهوة اللي طلعت. ممكن ديروا قهوة سريعة الذوبان، كيجيب le goût ديال داك اللوتوس و même temps ديال القهوه، كيجي واحد le goût واعر، كيجي زوين. جربوه ان شاء الله. وهذه كتبقى من ضمن. هنايا فرشت ديك التفريشه ديال الكاطو، دازت لي هاد اللقطة هادي، ودرت ديك la pâte، داك الكريمة اللي خدمت معاكم، درت تفريشه. وهنا نغبر بالبودره ديال الكاكاو، بودره الكاكاو المر ماشي الحلو، ماشي هذاك كاوبيل اللي كنديروا للوليدات الصغار، هذا الكاكاو المر، باش تنعطيو واحد التوازن لهاد التحلية هادي. هنا كان عندي الكاطو ديال لوتوس، التفريشه هذه الثانية درتها بالكاطو ديال لوتوس، حتى هو درتو في القهوه، بقيت كنغطسو في القهوة وكنديروها. نتوما كتشوفوا التفريشه، يعني واحد التحلية رائعه، ممكن تستغلوها ديروها ان شاء الله في سيدنا رمضان. كتبقى من التحليات اللي يعني كتوجد بسرعة وما كتحتاج لا فران لا والو. هنايا درت نفس الطبقة د الكاطو ودرت تفريشه د الكريمة وخططت بديك la pâte ديال اللوتوس، جريت شي شوية في ال micro-ondes، ممكن ديروه في ال bain-marie، ودرت خطيطات د الميلفاي كيف العاده. راني déjà شاركت معكم بحال هاد الفيديوهات. كندير ديك الخطيطات ديال الميلفاي، ومع الجنيبات درت بودره الكاكاو، مع الجناب درت بودره الكاكاو، الكاكاو المر. ها نتوما كتشوفوا، حطيتها في الثلاجة ساعتين، كانت شاده راسها، جات لذيذه، جات متوازنة في الحلاوة ديالها. وهذه هي التحليات اللي كتعجبني انا، ما تتكونش حلوة مبالغ فيها في الحلاوه. هنا من بعد ما دوزت هاد ساعتين في الثلاجه، هنا قطعت معكم morceau في نفس النهار. هانتوما كتشوفوا كتقطعوها على شكل carré. جات لذيذة وجات متوازنة بالنسبة للحلاوه. هذاك le goût ديال اللوتوس مع المذاق القهوة عطاها واحد اللذة ما نقول لكمش البنات. ما جاتش حلوة بزاف. نتمنى ان شاء الله وعقدات بهذوك القطع ديال كيري اللي درت. هاد التحلية ديال التيراميسو، تنتمنى يعجبكم الاقتراح اليوم. كتبقى من ضمن التحليات اللي نقدروا نوجدوها ان شاء الله في شهر رمضان للسحور او من بعد الفطور. هذا الفيديو ديالي اليوم تيتسالى هنايا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. الى اللقاء، مع السلامه، في فيديو اخر.